صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ غبرة طويلة درناها ثاني في اليوتيوب. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشارك معكم واحد vlog صغير ولا واحد روتين صغير ان شاء الله فيه واحد الفائدة بزاف، يعني فيه شي حوايج ان شاء الله تستافدوا منهم. الا عجبتكم la vidéo ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم، وخليو ليا قليب لتحت في التعليق ولا اي تعليق بغيتو تسولوا ليا على شي حاجة سولوني، ومرحبا بكم. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ like الماما. هنا البنات كانت مازال العطله. هنا يلا فاق ولدي، حطيت ليه هاد الكتبة هذا يخدم فيهم شويه. بالنسبة لهادو البنات راه كاينين في الانترنت، راه قلبوا عليهم في الفيسبوك تلقاهم كاينين بزاف ديال البنات والدراري تيبيعوهم، كيتباعوا اونلاين، زوينين بزاف البنات. وباش زوينين هادو راه خديتهم العام اللي فات لولدي وخدم فيهم بزاف، مازال ثاني كيخدم فيهم هاد العام. تقدروا تمسحوهم ويعاودوا ثاني يخدموا فيهم عادي، كيتكتبوا بالقلم وكيجي معاهم حتى واحد ستيلو ديالهم، غير هذاك ستيلو ما كيدومش بزاف. يعني انا تنخدم بالقلم، كيخدم بالقلم هكا، ملي تيسالي كنمسح ثاني بال gomme، المرة الجاية ثاني تيعاود فيهم عادي. هنايا البنات كنوريكم واحد la commande يلاه وصلتني، هاد ال pack ديال المكياج اللي تيتباعوا البنات اونلاين، كاينين بزاف البنات تيبيعوهم. تواصلت مع واحد البنت الله يعمرها، هذا البنات ماشي اشهار، هادو راه خديتهم البنات بفلوسي، يعني ماشي collab ولا شي حاجة. المهم كتبيع تبارك الله ما شاء الله داكشي زوين كما كتشوفوا، اي حاجة وصلتني من عندها qualité ديالها تبارك الله ما شاء الله زوينة، وجربته حتى في وجهي. يعني راه هاد ال pack هذا راه وصلني شحال هادي وانا كنستعملو، يعني عاد حطيت لكم الفيديو ديالو، جربته في وجهي، يعني ما كيدير لا حبوب لا حتى شي حاجة. pack زوين تبارك الله ما شاء الله، كلشي فيه qualité زوينة. بطبيعة الحال راه ماشي بعض الحوايج كتشوف فيهم في les marques، يعني فحال مثلا Fit Me ولا شي حاجة ماشي origine 100%، غير هما تبارك الله ما شاء الله راه ما تيضروا ما والو، زوينين. هاي ورا زمان كبيرة في الفيديو. يلا زيد يا ماما زيد. هنايا البنات من بعد ما جا ولدي من الروض حرص ما ندير ليهم في الكاسكروط. غا ما قال لي راسي سيري جربي ديك الحلوة ديال زمان البنات، ديك اللي كديرها حتى في واحد الغراف. المهم كنت واحد الغراف كان عندي حيت فيه confiture المهم ويطيح ليا في بالي، مشيت بقيت كنصايبها انا وولدي. المهم رونا الكوزينة انا وياه. المهم البنات راه كدار فيها بيضة، هنا درت فيها انا 3 الكيسان ديال الدقيق تقريبا، دوك الكيسان العنبه. درت فيه شوية ديال الملحة، انا ما درتش ليها السكر لحقاش غادي ندهنها بالعسل ملي طيب. درت فيها خمارة واحدة ديال الحلوة وفاني واحد غير باش يحيد ديك النسمه ديال البيض، وصافي تقدر تزيدو حتى معلقه ديال سنيده، وكتجمعوها بالماء دافي وصافي البنات. وكدلكوها عادي، كدلكوها. هنا راه تنمسح potager بالخل باش ندلكها فوق منه وصافي. وكطيبوها البنات في هذاك الغراف، راه غنوريه لكم في الفيديو. بطبيعة الحال البنات راه كتقلى في الزيت، كطيب في الزيت، يعني كتعمروها بالزيت وكطيب. غير انا البنات راه ما صدقش ليا، راه طيبتها مازال غير في الكاسرونه، حيت هذاك الغراف ما صدقش ليا كما بغيتو، بحال الا ما مدايرين ليه البلاستيك من الداخل، ملي درتو فوق البوطه بحال الا شعلات فيه كحال، شعلات فيه العافية وانا نحيدو كاع. هو هذا البنات كما كتشوفوا، شفتوه هو هذا، ولكن ما صدقش ليا، فهمتي؟ دايرين فيها الذهبي لداخل، ما جانيش زوين. هنا العجينة تتخليوها ترتاح شوية كتقرا وكدلكوها بمدلك. يلا ماشي. نتمنى البنات هذا ال vlog ان شاء الله يكون خفيف ظريف على قلوبكم ان شاء الله، وما تنساوش ليا كما قلت لكم like، وتخليو ليا شي تعليق زوين تحت هذا الفيديو. وهاد الفقرة اللي غتبقى في الفيديو غتكون البنات غير الاشهار بالنسبة للمنتوجات انا اللي تنبيع. ومرحبا وسهلا باي بنت بغات تغلاض وتقاد الفورمة ديالها، واي وحده فيها بومزوي وفقر الدم ولا بغات تزيد في الوزن ديالها مرحبا بها. بالنسبة للبنات المنتوجات كاملين راه طبيعيين 100% وكيزيدوا في الوزن بشكل تدريجي تبارك الله ما شاء الله. كاينين الزيوت، كاينين كريمات كذلك للتبييض، كاين كريم لازالة الكلف، كاين الكريمات كذلك للتسمين، وكاين اللحسه الصحراوية الغنية عن التعريف. يعني بزاف ديال الكلينات ديالي تبارك الله ما شاء الله خداوها ولقاو عليها النتيجة ولقاو عليها راحتهم. وكاينين كذلك التحاميل صحراويه طبيعية بالذروه البل، مخدومين بالذروه ولا base ديال بذور خوكيبي والعنبر، وازيد من 99 عشبه صحراويه طبيعية 100%، وكيزيدوا في الوزن تبارك الله ما شاء الله. وكاين حتى الزيت ديالهم والكريم ديالهم البنات. مرحبا وسهلا بكم البنات، اي وحده بغات تجي الطلبيه مرحبا وسهلا بكم. وبالنسبة للرقم الواتساب غنخليه لكم مكتوب هنايا، دوزو عندي الواتساب، اي وحده بغات تسولني على شي produit مرحبا وسهلا بها. وراه كنديروا التوصيل مجاني جميع.